نعم نقزت؟ لا انا بحب رط هيك. هيك بعمل هيك اوقات. شو سكران؟ شو سكران؟ استغفر ربك يا سيدنا، استغفر ربك. جلس جلس جالس انا. شو هذا؟ مايكل جاكسون. هاي المشي على القمر يا ريس، بس هدينا عشان ممكن اقلب على عطارد لورا. تعال تعال تعال. شو بالمرة انت؟ سكران؟ اعوذ بالله. بدري وين؟ مين بدري؟ شو بدري يا حمار؟ بدري بدري ابو الشنا بقى انا جيت لا بدري سكر، ما ترك ليفاندوفسكي ما شربه برا وطلبه على البار، فانا جيت لو انا ماني واعي كنا تدهورنا، كنا انكشفنا، كانوا كشفونا يا ريس. اسمع اسمع معي. سمعت الدحارة؟ سمعت الدحارة يا ريس؟ سمعت الدحارة؟ سمعت في دحارة؟ سمعت الصوت؟ هيك شو هذا نفس الصوت؟ انا عملته عشان يردوا علينا من جوا اذا دعارة. روح جيب بدري. ايوك شو يا ريس؟ سكران؟ لحظة زهير، قبضتوا على الحرامي؟ ايه قبضنا على الحرامي. وينه؟ ايوه الريس طلع حرامي؟ ايه حرامي بيشتغل بالدعارة، مش شايف طاقية لابسها؟ شو عم تسمعوني انا؟ بدنا نسمع حيطان. حيطان؟ بس الصوت طلع من ورا من هون. كيف يعني؟ انا معك انت قرب شوي. بلا في صوت. بس اسمعوا. لحظة شوي بس. تسمع؟ أنا اسمع وامشي بنفس الوقت. انت اسمع انا بمشي. عم يقوى الصوت، عم يقوى الصوت. عم بسمع، عيني عينان وبسمع. شو هذا؟ سيدنا؟